هاي، كيف الجميع؟ اليوم الفيديو عن الوافر بيبر، كيف نستخدمه وكيف ممكن نعمل أشكال كتير حلوة لتزيين الكيك مثل ما شايفين بهالطريقة. رح أعلمكم كل الأخطاء اللي ممكن نوقع فيها وكيف نتجنبها خطوة بخطوة. وطبعا قبل ما أبلش الفيديو دايما بذكركم ما تنسوا تعملوا لي سبسكرايب لايك وشير، وبتشكر كل يلي اشتركوا بقناتي وعم بدعموني على صفحاتي على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك ويندي بيستري. هلا خلونا نبلش. الأدوات اللي بتلزمنا كتير بسيطة. بنحتاج لهالورق ايدابل وافر بيبر، بتلاقوه بمحلات مستلزمات أدوات الكيك، وبيستخدموه بالعادة للطباعة وممكن نستخدمه للتزيين. مثل ما شايفين بناخد ورقة وبدنا بس نقطعها ونقسمها ونحطها بقلب ميكسر أو أي أداة ممكن تخلط لنا المزيج. أي خلاط عندكم استخدموه. بنشق الورق بهالطريقة، بنفتفته. ونحتاج كمان بعد ما هاد نشقون بنحط كمان المي. أنا راح أحط كمية تقريبا 100 ميلي، بعدين بدي زيدها لكم كيف القوام راح يصير معنا. وبنخلط بهالطريقة ليصير معنا مزيج ناعم. نعطيه عدة ضربات لتصير معنا بهالقوام. فينا طبعا بدون ما نلون المزيج فينا نستخدمه بهالشكل، او ممكن انه نحن نلونه. انا راح اقسم الخليط لثلاث الوان. راح يطلع معنا 3 اوراق بهالكمية اللي عملناها. راح استخدم البودرة. الوان البودرة احسن من الوان الجيل او السائلة، راح تغير لانه راح تغير لي القوام وتعمل لي المزيج ستيكي او بيلزق. فالبودرة ما بيأثر على قوام اللي عم بعمله انا. بعد ما نحط كمية من البودرة، هون أنا عندي لون الزهري الغامق، بحرك وبخلط اللون بهالطريقة. هلأ الفكرة إنه أنا بدي أعملكم إياها بثلاث أشكال أو 3 مراحل. هون المرحلة اللي شايفينها راح بلش باللون الزهري، بعدين باللون الأزرق، بعدين باللون الأخضر. هلأ هون القوام شايفينه شوي سميك. أنا بدي فرجيكم كيف راح يطلع شكله إذا حطيناه وشكلناه على المقلاية اللي عنا أو على النار. هون أنا عندي باللون الأزرق، بخلط كمان بنفس الطريقة، وبدي أخلط اللون الأخضر، وكله بودرة مثل ما شايفين. بفضل تستخدموا بودرة عن الجل، فيكن تستخدموا الجل بس راح تلزق معكم شوي على النار. هلأ بنجيب مقلاية أو طواية، ما بعرف شو بتسموها حسب اللغة تبعيتكم. الأفضل تكون غير لاصقة، ونحطها على النار، تكون نار عالية، ونستنى حتى تسخن معنا المقلاية. هلأ بعد ما تسخن معنا بدنا نحط المزيج ونوطي النار شوي. بنصير نحن بنتحكم بالنار، يا بنعليها يا بنوطيها حسب اللي بنشوفه. هون تقريبا سخنت معي المقلاية. هالنوع من المقالي بتاخد حرارة بسرعة. هلأ بجيب القوام مثل ما هو. أنا ما ضفت هون ولا نقطة مي زيادة عن المزيج اللي حطيته أو المي اللي ضفتها للورق. وبصب هون مثل ما شايفين المقلاية لسه ما حميت مزبوط. رح فرجيكم الأخطاء اللي ممكن نوقع فيها، إنه هون المقلاية لسه تمانا حامية وسط تقريبا. أنا لما حطيت المزيج مثل ما شايفين جمع وكتل، وهون شوي سميك فما فرش معي. يعني أنا ما هذا اللي بدي إياه. هيك ما غلط، يعني بيطلع معكم كمان الشكل اللي بدكم إياه أو شكل حلو. بس ليطلع شكل أحلى لازم نرخي شوي المزيج أكتر. تكون المقلاية عنا أحمى من هيك، لأنه لازم وقت ننزل المزيج دغري يعطينا بابلز أو فقاعات. هلا أنا هون حتى ما أخسر المزيج تبعي راح أضل بالمعلقة علي النار على الآخر، وبلش افتل الوافر بيبر مثل ما شايفين هيك حتى يتجانس واستفاد من الورقة ما تروح للكب. حبيت أعملكم كل الأخطاء اللي ممكن نوقع فيها حتى تقدروا تتجنبوها، ونختصر الأسئلة اللي بتجيني على طول إنه ما زبطت معي، ليش ما زبطت معي. فهيك أنا عم بقدم لكم كل شي بعرفه.
هلا مثل ما شايفين هون مسكت معي او نشفت معي الورقة. هلا فيني اسحبها بكل سهولة من المقلاية، مثل ما شايفين سحبتها طلعت معي بعد ما نشفت. هيك صار شكلها. هلا ما نو بشع حلو، بس ممكن نوصل لمرحلة احلى. هلا المزيج الازرق بدي اضيف عليه شوية مي، تقريبا معلقة زيادة. شوفوا كيف مرق معي. المقلاية عندي حامية كتير، دغري بلشت تعطيني بابلز. انتم شايفين بوزع الخليط اللي عندي بهالشكل على المقلاية، وننطر عليه شوي. يفضل تشتغلوا بدرجة حرارة ميديوم وسط. هلا هون بس بلش ينشف شوي. بجيب هلا المعلقة وبحاول الزق المكانات او المطارح اللي فيها فراغات كبيرة. ممكن تتركوها ما في اي مشكلة، بس عشان تصير معي الورقة روح وحدة. وهلا هيك انا بعلي شوي نطفي النار حتى تحمى معي المقلاية بسرعة ويتشكل معي الشكل اللي بدي اياه. هلا انا افضل هالشكل كتير حلو بيطلع، يعني وقت بزيدوا شوية مي ما ترخوا المزيج كتير يطلع معنا شكل رائع. ممكن زي في كيكات البحر. ممكن نخلط مثل ما شايفين انا هون المقلاية عندي باللون الزهري البقيان، عطى كتير لون حلو. فيكم تخلطوا كذا لون سوا كمان، او فيكم باخر مرحلة بعد ما تنشف تجيبوا داستينج مثلا باللون البيربل، باللون الزهري، الذهبي، اي لون بدكم اياه تعملوا لها داستينج تطلع كتير حلوة. هون كل ما نشف معي طرف بتلاقوا فيني شيله بسهولة. لسه في عندي طرف ما نشفان، فبقرب المقلاية محل ما نشفان على النار اكتر حتى تنشف معي وتقبع بكل سهولة. هلا في ملاحظة انه نحن بعد ما نشكل الاشكال هدول راح يكون معنا الورقة هيك شوي لساتها قاسية يعني. اذا تركتوها بجو رطب بتصير معكم ورقة فليكسيبل، يعني بتصير كتير مرنة، مثل بتصير مثل الدانتيل الغذائي اللي عملت لكم اياه من قبل، يعني بتحسوها كتير طرية. بس وقت بتكون اول ما نطلعها من المقلاية بتكون الورقة معنا جامدة. وهيك مثل ما شايفين بعد ما خلصنا الشكل الثاني اللي باللون الازرق. الفرق بين الورقتين مثل ما قلت لكم الكل يعني شو ما عملتوا بيطلع حلو، بس الافضل انه تتبعوا الخطوات اللي عم بقول لكم اياها حتى يطلع الشكل احلى. هلا هون انا زدت مي اكتر، يعني زدت تقريبا معلقتين مي للمزيج اكتر من الازرق. شايفين كيف صار المزيج سائل كتير، الفقاقيع عنا اعرض اكبر. أه بتصير معنا شفافة أكتر. هلا هون نوزع الخليط على المقلاية. طبعا المقلاية حامية. إذا شفنا شي طلع لبرا ممكن بمعلقة أو أي شي نرجع نلمها على بعضها حتى تتجمع على بعضها بهالطريقة. كمان بنتركها بنفس الطريقة حتى تنشف بشكل كامل. هون مثل ما ملاحظين القوام مختلف جدا، كمان كتير حلو. يعني انتو شو بتختاروا الشكل اللي بدكم اياه بيصير. هون عنا البابلز اوسع وبتجينا اكتر شفافة. بدي اقلبها على الطرف الثاني حتى تنشف من الطرف الثاني كمان. يعني بنضل بنشفها حتى يروح عنا اي شي فيه رطوبة. بهالوقت بحب اذكركم اللي لسه ما عملي سبسكرايب لا تنسوا تعملوا لي سبسكرايب، الزر الاحمر تحت الفيديو. عملية التنشيف والتحضير لهالطريقة بتاخد معنا أكتر من 10 دقايق لربع ساعة، فكتير سهلة مناسبة لديكورات الكيك. وهيك صارت معنا جاهزة. صار عنا 3 أشكال مثل ما شايفين. هيك اللون الزهري طلع معنا، هيك بلشت تاخد رطوبة من الجو. شايفين صارت تطعج معي شوي، لسه بتصير مرنة أكتر إذا تركناها برطوبة الغرفة أكتر. وهون صار معي اللون الأزرق، شوفوا ما أحلاه. انا بحب هالقوام كتير. طبعا مثل ما قلت لكم بتضيفوا المي بالكميه اللي بدكم اياها. دائما اعملوا تيست. اول وحده ممكن ما تزبط معكم، تاني وحده رح تزبط معكم اكيد.
وهيك لما زدنا مي كتير شوفوا كيف طلع معي كتير حلو لكيكات البحر، بيطلع معنا كأني مرجان بألوان مختلفة. وممكن بعد المرحلة تجيبوا داستينج تلونوها بالألوان اللي بدكم إياها. أنا هون راح استعمل الذهبي، ممكن تستعملوا مثل ما قلت لكم قبل الزهري، البيربل، أي لون بدكم إياه، بيعطيكم كمان شكل كتير حلو وتجانس ألوان رائع. هيك تقريبا الفيديو خلص معنا، إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو، وما تنسوا تدعموني على صفحاتي على الفيسبوك والإنستغرام والتيك توك ويندي بيستري. وشكرا كتير للمتابعة.